Los árabes Sí. se llenan de explosivos y ¡pum! Todo No. vuela. Y todo vuela. My husband lived here and I made an exchange. Lucky man, ها؟ الحمد لله. خليني احكي لكم القصة واحنا معلقين في نص المكسيك بمكان انا مش عارف شو هو، والسيارة خربانة والدنيا بايظة. وصلتني رسالة وانا في عاصمة المكسيك على انستغرام من عائلة تونسية مكسيكية اني اروح اقضي كم من يوم معهم، وفعلا لبيت الدعوة. فانا في بويبلا نازل في ضيافة رياض وجاكي، بعتولي على انستغرام. رياض من تونس وجاكي من المكسيك وتسنيم وهنادي من المكسيك وتونس. ¿Y de dónde eres? De Puebla. De Puebla. ¿Y Túnez? ما بخلى السفرة التونسية من الهريسة، وحتى في المكسيك أكيد. أكلنا بيض مع هريسة. هذه الهريسة التونسية ضربة. قضيت عند رياض وجاكي عدة أيام، اتعرفت فيهم على محافظة بويبلا، ورحنا كمان نزور أهل جاكي في محافظة موريلوس، وحبيت أشارك تجربتي معكم. السلام واهلا فيكم بفيديو جديد. احنا اليوم في مدينة بويبلا في المكسيك جنبي رياض. فوين احنا هلا؟ جينا الأصغر بركان في العالم اللي هو في لا ليبرتاد، اسم البركان كويكس كوماتي. للأسف أغلب الأماكن هلأ مسكرة في أغلب المكسيك، وهذا البركان مسكر بس بدي أنط. طلبنا منهم إذن، هذا مش إشي غير قانوني. معنى اسم البركان كويكس كوماتي اللي هو الوعاء الطيني، لأنه كانوا يستخدموه زمان عشان يحفظوا فيه الحبوب اللي كانوا يحصدوها من المنطقة المجاورة. فإذا بتنزل تحت راح تلاقي مساحة كتير كبيرة، في تحت زي بحيرة، في شلالات، ممكن تنزل جولة كاملة تحت. وشوفوا هاي الحجارة اللي بتكون منها البركان، كلها حجارة بركانية قديمة طبعا من تقريبا 1000 سنة. الحي اللي كنا فيه هلأ هذا يعتبر من أخطر أحياء مدينة بويبلا، فعشان هيك لما تيجي على دول خطيرة زي المكسيك نوعا ما خطيرة لازم تكون منتبه وين بتروح ومتى بتروح. جينا على منطقة اسمها تشولولا. هاي المنطقة فيها أكبر هرم في العالم، من أصغر بركان إلى أكبر هرم. واشترينا سناك صغير، هاي الجنادب الكريكتس كتير بحبوها هون، تنباع بالشوارع. كيستا؟ Son chapulines. pero- شابولينس. Ajá. اوكي. في 3 أنواع. في هذا الناتورال يعني العادي سادة، في إيه. هذا بالشطة، هذا نوع متاع فلفل مع الثوم. أو إيه. باين الثوم وباين الفلفل. اوكي. هنادي كيرس ماس؟ سي عجبتها بقولكم، أكلة رهيبة. يعني إذا هنادي ها مستحيل تكون بتمثل على الكاميرا. ها شوفي، شوفوا كيف تاكل. كومي كومي. أيوة صحتين. لينا بنينة؟ بنينة. منطقة تشولولا في بويبلا فيها أكبر هرم موجود في العالم اللي هو وراي. للأسف هلأ مسكر، كل شيء مسكر عشان كورونا، بس نقدر نشوفه من برا. بركي هلأ صورته بالدرون. الهرم ها الحجم، لكن أغلبه مدفون حاليا. ولما اجوا الإسبان على منطقة بويبلا دمروا أغلب المعابد اللي كانت موجودة هون، وبنوا مكان كل معبد وثني كنيسة. لكن هذا الهرم ما قدروا يشيلوه، بس بنوا على راسه كنيسة، يعني انه احنا اقوى منكم، فراحوا على راسه بنوا كنيسة. شوفوا هون وين ما تروحوا بتلاقوا الجماجم، معروفين بقصتهم هاي الموتى ويوم الموتى. معمولة من شو هاي؟ It's obsidian. It comes from the volcano. When it touches the water, it makes obsidian. The lava of the volcano becomes obsidian. وكانوا يستخدموا هاي النوع من السكاكين لعمل التضحيات، الأضحيات البشرية والحيوانية واللي بعرف شو هي. الحلو انت ماشي هون بالأسواق بتشوف كتير شغلات مش متعودين نشوفها بالأسواق اللي بنعرفها عنا. في كتير أكلات جديدة علي، مليان منها هون. شكلي راح أعمل فيديو بس خاص لهذا الموضوع. لكن في بويبلا باكلوا الكاموتي، هاد نوع حلو معمول من البطاطا الحلوة. كل مكان الجماجم. uno, dos, tres, sí. Corre video. أوه. وفي عندهم كمان بالمكسيك جوز الهند. بس كأنها ضخمة زيادة عن اللزوم، مش متعود على جوز الهند بهذا الحجم. هاي وجبة، هاي مش سناك. هلا واقفين عند المحل اللي أخذت من عنده جوز الهند، وفي زلمة بقولنا إنه العرب أنتوا بتلبسوا حزام ناسف وبتفجروا حالكم. قلنا له معناته أنتوا المكسيك تبعون المخدرات. كله طبعا حكي فاضي يعني.
هاي الإعلام. Los árabes Sí. se llenan de explosivos y ¡pum! Todo No. vuela. Y todo vuela. No. No tengo uno. No, ¿Él? pero, o sea, en su estado son muy recomendados. por ¿cómo se llama? Los explosivos que se cargan. Y les vale gorro su misma. No, es no su verdad. identidad. No, Pero nada que ver. Al venir a este país, ponen películas que narco, que frontera, que... Balazo, droga. Sí, parece que estás, no sé, en Chicago. Y le decía, María, María, te echo tu casa, no te echo la mía. Te echo tu casa, no te echo la quena. No te echo la casa de María Chichena. اجينا هون على كنيسة اسمها كابيا ريال. هاي كنيسة أسلوب بنائها بيشبه اللي هو مسجد قرطبة في إسبانيا. هذا يعني ممكن نحكي إنه نسخة مصغرة منه. فكرته قريبة من فوق. هلا صورته بدرون في قبب ومن الداخل في عنا كتير أعمدة. ¿Cómo se llama la niña, chiquita? برافو. يا اديوس. وين ما تروح طبعا عندك الميركادوز اللي هم الاسواق ببيعوا كل الاشياء اللي ممكن تشتريها هون. حلو تيجي على الميركادوز عشان تعرف شو اهل البلد باكلوا وشو بيشتروا، منها ممكن تعرف اكثر عن الثقافه المحليه. واحده من الاشياء اللي بتلاحظها قد ايه ببيعوا فلفل، لانه الفلفل جزء مهم من ثقافه الاكل المكسيكي، ففي كثير انواع، وين ما تمشي بتلاقي عندهم كثير انواع. واحده من الاكلات اللي شفناها واحنا ماشيين بالميركادو بدنا نجربها اسمها السيسينا، اللي هي بتكون شرائح لحم بقري هيك معمولة زي شريحة جدا رقيقة، بتكون متروكة لفترة بالشمس تنشف شوي، معمولة زي هيك كأنك حاط مجموعة ورق فوق بعض، بس ورق من لحمة. باخدوهم تشتريها بالكيلو وبيعملوا لك إياها على الفحم، بعدين تقعد في واحد من هالمطاعم وبتاكل. فيعني بتقدر تشتري اللحمة وبعدين من السوق بتروح بتجمع لك شغلات تانية، الصلصات، الجبنة والقصص كلياتها، وبتقعد على طاولة وبتاكل. هون الواكامولي. هذا الواكامولي، هذا هابانيرو. اوكي. فلفل هابانيرو، هذه صلصة حمراء. فاجينا كمان ناخذ نوع جبنة. شو هاي الجبنة؟ هذه جبنة كيسو فريسكو هون بيتسمى. Estás perdiendo el tiempo pensando por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? So yeah, tell me how do we eat it? We eat it with the tortilla. We put the cecina, and then we put a little bit of shrimp and guacamole and sauce. نايس. الله عليك. صحة. عملت لحالي تاكوياية. الله. mucho delicioso. ايوه تسنيم. تسنيم التاكو ميكر. هذه mejor cambia mis dos vidas. هاي احنا في فالكيريكو. احنا هلا في قرية مصطنعة اسمها فالكوريكو. عاملين هيك زي ايطاليا صغيرة في نص محافظة بويبلا. One very important thing is that it's an Italian style but with Mexican heart. المكان مبني بطريقة انه تحس حالك عم تتمشى في ايطاليا، حتى في مطاعم ايطالية، في جيلاتو، في علاقة غريبة بين ايطاليا والمكسيك. حتى علمهم اذا بتشيل النسر اللي في نص وسط علم المكسيك بتحول لعلم ايطاليا. ابصر شو العلاقة هاي، ما بدي اتدخل بين الناس بس يعني شكله في علاقة. أما الآن عزيزيني عزيزاتي اجينا على سنتر بويبلا، على كاثيدرال دي بويبلا، يعني كاتدرائية بويبلا. تدخل من جوا بتشوف عدة الكنائس الصغيرة، هاي المعابد الصغيرة جوا. المكان ضخم وحلو، تعتبر كنيسة رومانية كاثوليكية موجودة في السنتر تبع بويبلا. This is your old university? Yes, it's the BUAP, Benemérita Universidad de Puebla. Why you change your university? Because of love. My husband lived here and I make an exchange. Okay. Lucky man, ها؟ الحمد لله. بويبلا مشهورة بصناعة السيراميك اللي بسموه تاليبيرا. هون بيعملوا منه كتير أشياء، أعمال حرفية. في عنا هون حتى كلب رابطينه، يتوقع أنه أخذوها من صناعات الأندلس.
Bienvenido a Mexico. Hola, ¿cómo estás? هاي الطاقية إذا بدي أجيبها بدي أصير هيك أمد إيدي بالفيديوهات هيك. فاجينا هلا على سوق الفنانين اللي هون، بتلاقي مليان ملابس، مليان طواقي، مليان كل اشي، وكالعادة حديقة السنتر مسكرة. قبل ما أسافر من بويبلا عزمتني جاكي أروح معهم أزور بيت أهلها في محافظة موريلوس. فعلا لغيت تذكرتي وطلعنا. وصلنا هلا على بيت أنخيليكا وأنا بعرفش حدا، فخلينا نشوف شو حيصير. أيوه هلا ¿Cómo estás? Hola, Argelia. Argelia from Algeria. Nice to meet you. Nice to see you. You too. Thank you. I'm glad that you came down. اتعرفت على عيلتها وكان في عيد ميلادها نادي أول يوم، وتاني يوم حفلة إعلان جنس جنين أخت جاكي. فهلأ احنا جايين في قعدة إعلان جنس جنين أختها لجاكي، والكل عم بحط توقعاته. Niño. Yo creo que es niño. Es niño. Niño. Espera. Ahí estás viendo. Espera. المشكلة إنه هم مش متأكدين إذا شاب ولا بنت، لأنه بعد ما قرأوا ورقة الدكتور أكثر من مرة طلع إنه ممكن تنقرأ نينيا، يعني بنت، بس لا أنا أتوقع إنه نينيو. أبديت صغير، هلا وصلنا مسج من دكتورة وحكت لنا إنه نينيا بنت. طب يا جماعة نزل الأكل، في عنا أكثر من إشي هون. هدول تاكوز مقليين بالجبنة والأبصر شو في جوا. هذا جبنة وهذا بطاطا. وهذا بطاطا، اوكي، هاي محشية بطاطا. وفي عنا هذا الاشي لحمة مع بصل مع بندورة مع شغلات غريبة ما بعرف شو هو بالضبط، وبنحطه على التورتية المقرمشة. صراحة كل شيء هون طعمه رهيب. تاكوز المقلية Agua mineral, pues normalmente muy rico, ¿no? cuesta como 40 pesos. Ya salam. The avocado is very important in the Mexican kitchen. Very important, yes. See? It really is. Yes, it's Say والله. والله. اليوم المفروض آخر يوم إلي مع رياض وجاكي، لكن بالطريق تبع الرجعة لمدينة بويبلا وقفت فينا السيارة بنص الطريق، ما بنعرف شو مالها، وقلنا تقريبا ساعة ونص واقفين بنص الشارع. السيارة ما بتحبش تمشي. ومش عارفين شو نعمل. حكينا مع ميكانيكي مفروض هيو اجى يساعدنا، فأنا مش عارف لوين الطريق حيودينا، بس حبيت أختم الفيديو هون. كثر الله أسفاركم. سلام. أديوس مي أميغوز. هاستا لويغو. باي باي. باي باي. والله عندهم وقفات الباب بتطول أكثر من عنا، إلنا تقريبا ساعتين واقفين على الباب. عجبتك؟ عجبتني طبعا. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.